عباس سولف سالفة وانا هم عندي سالفة، وانتم ناس ياويد واسمعوا. الله يعزك. كلك سوالف. هاي مرة احنا بسوق البصرة قاعدين مطعم انا وصديقي، فطبت بنيه فقيرة قالت عمي جوعانة. الله الله. قلت لها عمي بشري ايش تردين اخذي؟ قالت عمي بس انا وياي امي وخواتي اثنين قاعدات براس السوق، احنا جوعانين فلوسنا ما تكفي. قلت لها شنو ايش تشتغلون؟ فقالت عمو لا تاخذ علينا غير نظره، احنا فقره. تقول لي بالك لا يروح بعيد، عربية وهلي كانوا فخر واهل العزوبيه. الله عليك حسن، الله عليك حسن. الله بالك لا يروح بعيد، عربية وهلي كانوا فخر واهل العزوبيه، بس العوز اخذ من عندنا سقف البيت، خذ ابوي وبقيت بلايه تركيه، وخواتي ما ذكرنا من وشبعانات، بعز الصيف لبسن هدم شتوي. الله. وخواتي ما ذكرنا من وشبعانات، بعز الصيف لبسن هدم شتوي. الله الله. بالك لا يروح بعيد، عربية وهل كانوا فخر واهل العزوبيه، بس الموت اخذ من عندنا سقف البيت، خذ ابوي وبقيت بلايه تركيه، وخواتي ما ذكرنا من وشبعانات، بعز الصيف لبسن هدم شتوية، كل احنا بنات بيش نتلقى اذا خطار وقت الغروبيه. كل احنا بنات بيش نتلقاه اذا خطار وقت الغروبيه، تقل نفرع لما تمطر كل هالسيس اغراض البيت. الله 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 عيني الله تدورها.